الله على حكام العرب. اسمع يا مسلم، نعرف مصر مبارك شعر بنسمع على مسلم وقبلته ونسى كان زين وسافر اليمن كان صالح صح ومعمر ومخلد يبقى كان معمر. هم حكام العرب دول عاملين زي اللي بقى راح نجيب لهم كراسي تفال احسن عشان ما صح. انا عرفت لهم شعر امبارح لياسر النجدي رهيب. استنى عشان ما تعالوا نصلي صلاة الغضب على ساحة من بساط اللهب ونذكر ما كان يوما لدينا وخاب مع الفجر لما ذهب. فكم قد سئمنا حرير الحكايا ورأس المفاعي ولون الذهب. وكم قد كرهنا عمائم قوم كما الموت حين أتى واقترب. فتقنى إلى قطرة من حياته ليرشفها طفلنا المرتقب. فقد سلب الموت أرواحنا وراح بأدمعها يقتضب. سقانا شراب الخنوع فبتنا سكارى على حقنا المغتصب. ونمنا على عارنا وانتشينا بكأس من الزر. يا للعجب، ففي كل يوم دماء صراق وأرض تمزق أو تنتهب. ولا يشغل الناس إلا الأمان كأن استعدنا بلاد العرب. تعالوا نصلي صلاة الألم على ذلك الصرح حين انهدم. ونمضي نسائل التاريخ كيف مضى وانصرف. فقام يفتش عن كأسه ليطفئ نار الأسى والألم وقال: أتسألني يا فتى وقلبي جريح وكأسي ندم. فمجدك في ساحة القدس يمضي ضريرة في دروب العدم. وعزك هام على وجهي وودع أرض الهم والحرم وأقسم بالله ألا يعود لأرض تداعت عليها الأمم. وإن كنت تسأل عن الزياد فسائل أبا الهول كيف انهدم وكيف بكى النيل في أرض مصر على بغداد برافديه دم. كذلك تحدث تاريخنا وراح يصلي صلاة الألم. تعالوا نصلي صلاة الغضب على ساحة من أصابع اللحم.